سلام بنات، صافا لاباس عليكم؟ كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير. نتوما كتشوفوا هاد لا فيديو، شوفوا طالعاني الزنايقه ديال الصهد. شوفوا كوكو لي زامي المهم ضروري من القباحات، يعني شويه عيان. يلا خرج اليوم، هادي 4 ايام وحنا كونفيني معاه، ما كنخرجوش حيت ضاربو البرد. جبتو دابا الماكدو غادي نتغداو، وخرجت اليوم حيت عندي شي سلعه خصني نمشي نهزها، و قلت غادي نبروفيتي غنمشي نهز لا مارشانديز او ميم طون نوريكم لا نوفيل كوليكسيون اللي دخلات في لاباج نيرمين بيوتي كوليكشن. دونك غنبارطاجي معكم كلشي، ونبارطاجي معكم العشيوه ديالنا وكيفاش غندوز هاد لا جورني هادي، فيكو كندوز هاد الايام غير في الدار. ماما مسافره هي ورانيا، دونك كلهم زعما كلهم مسافرين، دونك غير في الدار، وسورتو يعني كان مريض دونك ما كنمشي لتا شي بلاصه. دونك غنبارطاجي معكم النهار ديالنا. كنتمنى تعجبكم هاد لا فيديو، كنقول لكم ا توتالور. هلو باك لي زامي، بون يلا رجعت للدار. غادي تشوفوني مشيت درت للصالون، قلت خرجنا عندك فوفو. واو، دونك قلت خرجنا جو بروفيت نمشي نصاوب شعري. شوفوا ما درتش لي زيكستونسيون، صاوبتو غير هكا سامبل باش نبدل شويه باسكو فريمون كيتقلوا عليا. المهم جبت السلعه ديالي ها هي، دونك غادي نصورها لكم نوريكم لي زارتيكل اللي جاو جداد. المهم غادي نحسب بعدا داكشي واش هو هذاك، وعاد باش نرجع لكم. قبل ما ندوز نوريكم لا كوليكسيون جديده، بغيت نوريكم واحد لو كولي دخلت لقيته وصلني دونك من عند بوجي مجده. دونك هادو ديجا كتشوفوهم عندي من ديما، كنت خديتهم من عندها، كتصاوبهم بيرسوناليزي. عندي 2 هنا وعندي 3 في لا شامبر فيهم سميتي، وهاد المبخره هادي حتى هي من عندها. دابا خديت من عندها مبخره اخرى، دونك هادو اللي ولاو دابا بالحروف العربيه. دونك شوفوا البنات شحال غزاله كتحمق، دونك فريمون زوينه، ولو بري ديالهم فريمون رخيص. غنخلي لكم النيميرو ديالها في صندوق الوصف ولا باج ديالها انستغرام. وخديت هاد لو فيغ هذا اللي كيداروا فيه لي بوجي فيرزاتشي، فيكو عندي لو تيم فيرزاتشي في الصالون. دونك فريمون زوين هكا، ديروا فيه اون بوجي وتشعلوها كيعطي واحد المنظر فريمون زوين بزاف. دونك فريمون هذا سي ان تري بون بلان بوغ البنات اللي يعني كيعجبهم البخور. انا من عشاق البخوره كتعرفوا ديما تنطلقوا. دونك خديت هذه حتى هي باش ما نبقاش نبارطاجي معكم غير هذه مسكينه طيبتها. دونك هذه فريمون زوينه، وعندها هذا الموديل وعندها واحد لو موديل اخر مغبغي في البيض والغوز. دونك فريمون تري جولي. المهم غنخلي لكم لي زانفورماسيون ديالها كاملين في صندوق الوصف الا كنتو انتريسي. كدير داكشي زوين، وفريمون التعامل ديالها زوين بزاف. دونك فوالا لي في كنقول لكم ا توتالور. هلو باك لي زامي، بون قادين الحاله وعاد باش رجعت لكم باش ما باش لكم صفرا وتقولوا لي ويلي حالتك حاله واحد المره واحد لابوني ولا المهم كتفرج فيا قالت لي اختي حيتي المكياج وليتي كتخلعي. المهم انا كاع لي فيديو ديالي واقيلا كنصورهم لكم بلا ميكاب بلا تصنع، كيما كنصور الفيديو ما كندير لا سيناريو ولا حتى شي حاجه، كيف ما انا كنصور لكم كنبارطاجي معكم لي روتين ديالي كصاصو مخربقين كصاصو مقادين. دونك داكشي علاش الحمد لله بزاف البنات متبعيني كنتلاقى معاهم في الزنقه وكيشوفوني يعني كيف ما انا في الفيديو كيف ما انا في لا رياليتي. دونك المهم جيت نوريكم لا نوفيل كوليكسيون. غندير لكم اول حاجه، المهم غنخلي لكم نيميرو تاع التليفون في صندوق الوصف باش تدويو معاه بوغ لي كوموند. دونك اول حاجه هو هاد لي بول فيست هادو ديال غوتشي، شوفوا البنات كيفاش دايرين. دونك فريمون فنان، غنحاول نلبسهم تشوفوا شحال طويل راه تحت الركبه. دونك غوتشي فيه هاد الصديفات هكا بهاد لي ديتاي بحال هكا في الدوغي. دونك فريمون تيحمق، وشوفوا الثوب ديالو داك الصوفه الرقيقه. دونك تقدروا تلبسوه دابا كون تقدروا تلبسوه حتى في الربيع يعني وحتى في الصيف. دونك فريمون زوين بزاف. دونك هذا سي اون تاي ستاندار يعني بور البنات انتريسي. ثاني حاجه هادو، المهم انا فاش كنشري صراحه سلعه، المهم انا ورانيا بيان سور تنديروا سلعه يعني كنتقداو بجوجنا. دونك كنختاروا بحال كناخذوا لينا الحوايج فيكو بزاف الناس كيعجبهم لو ستيل اللي كنلبسو
كنحاولوا هكا نوعوا ناخذوا شويه يعني بوغ البنات اللي عامرات شويه بوغ البنات اللي بحالنا اللي كيعجبهم لو ستيل ديالنا. دونك خدينا هاد السيرفيت هادي، دونك هادي بالم انجل، هادو معروفين هاد لي مارك ولاو تري طوندونس. دونك بونطالون ديال سيرفيت كيجي بحال هكا فريمون تري جولي. دونك التيسو حتى هو زوين. دونك كيجيو شويه كي كيقولوا ليهم كيجيو لوز، يعني كيجيوش لاصقين مزيرين. دونك هذا لو بونطالون وهذا هو لو تيشيرت ديالو حتى هو كيجي لوز. دونك فريمون زوينين. راكم عارفين دابا بدا كيسخن الحال، مابقيناش بغينا نجيبو لي مونطو باش بنادم يستغل هادو. دونك انا بحال هادشي كنلبسو حتى في البرد، وكندير هكا دي سويت من الفوق اولا دي كابوشون. دونك فريمون تري جولي. دونك كاينه هادي اي كناخذ دي توني دو بيس حيت بزاف الناس كيبغيو لي توني هكا كامله باش متبقاوش تقلبوا على السروال تقلبوا على لو او. دونك توني كتاخذوها كامله. دونك هذا لو بونطالون شوفوا بلي ديتاي هنا بالارجون بالدوغي او نوار. دونك هذا فريمون كيجي كلاس. شوفوا لي تيسو ديالو، ما عرفتش واش كيبان لكم التيسو كيفاش داير. دونك من اللور حتى هو كيجي بحال هكا. دونك هذه سي طاي اس. بوغ هاد لي توني كاينه من اس حتى الاكس ال. دونك فوالا اي بالجويبات هذه فريمون كتجي فنه البنات. غنحاول نخلي لكم دي فوطو اولا نلبسهم لكم باش تشوفوا كيفاش كيجيو. اي هذا الفوقاني ديالها دونك بحال هكا بحال ان بلازر بسنيسله ولي ديتاي في لي مانش. دونك كيجيو بحال هكا مجموعين. دونك فريمون زوين. هذا فيه حتى الاكس ال. اي اخر حاجه هو هذا سي ان كود كور حتى هو. دونك لي فيه هادي سي ان كود كور فريمون زوينه بزاف. هادي قطن فريمون رطبه بزاف. دابا هذا هو البونطالون ديالها حتى هو. شوفوا كيفاش كيجي. هادشي كله اللي كنوريكم اس اللي قدي انا. دونك فريمون زوينه بسكيورات من هنايا. اي لو او ديالها هو هذا كابوشون فيه لا شوميز. عرفتوا هادو ولاو دابا تري طوندونس اي كيجيو كاش فيس، يعني بوغ البنات اللي كيبغيو يلبسوا طويل. دونك هذا سي بوغ لي في اللي ما دايرينش الفوال كوم بوغ لي في اللي دايرين الفوال. دونك فريمون كيجي فن ولا كاليتي تري بون كاليتي. دونك هذا حتى هو فيه حتى الاكس ال اولا جو بونس دوبل اكس ال. المهم فاش تكونتاكتونا في التليفون غنعطيوكم لي طاي اللي ديسپونيبل. دونك فريمون كنحاولوا نجيبوا لكم يعني لو ميور ديال لا كاليتي ديال الحوايج. يعني الا ما كانتش اون كاليتي زوينه كنيفيتيو لو برودوي، سينو كنحاولوا نختاروا السلعه اللي ما كايناش في السوق، يعني اللي غادي تكون غير عندنا حنا باش تكون لاطوش ديالنا. بوغ بنات اللي كيسولوني كنجيبوا هادشي كنجيبوه من لا تركي. كنا كنجيبوا الحوايج من الاسبان، مي ان شاء الله اون فوا يطلقوا الطريق وما يبقاش هاد المشكل ديال لو فيروس، ان شاء الله نبداو نطلعوا نجيبوا لكم السلعه. سينو راه دابا كنجيبوا سلعه من لا تركي اي فريمون اوني تري ساتيسفي من لا كاليتي ديال السلعه، وحتى لي كليونط الحمد لله اي سون تري ساتيسفيت. دونك فوالا الا كنتو انتريسي غنخلي لكم كيف قلت لكم معلومات كامله في صندوق الوصف، وحتى لاباج انستغرام راه فيها لي فوتو وكلشي كونتاكتيونا فيها. اي فوالا سينو قبل ما نحبس لا فيديو بغيت نهضر لكم على لو كلاصاج ديال لافغ، حيت لقيت جوج لي كومونتير في الفيديو اللي قبل كيقولوا لي شنو الريزولطا ديال الكلاصاج. دونك انا هاد الميك اب اللي دايره راه ما دايرهش العكر، دونك اكسبري باش نوريكم لو ريزولطا. دونك هانتوما والو ما دايره حتى شي حاجه باش ناكد لكم، ما دايره حتى شي حاجه. كمان بحال دايره ان روج ا ليفغ غوز. دونك هذا راه سي جوست لو ريزولطا ديال الكلاصاج. صراحه جو سوي تري ساتيسفيت. وليت كنحس بلي ليفغ ديالي راجع فيهم واحد لا كولور ماشي بال، و نقدر نخرج يعني كندير غير اون بيبي كريم وكنخرج بحال دايره لو روج ا ليفغ. دونك فوالا بوغ البنات اللي قالوا لي واش نديروه كنقول لكم غير فونسيو ديروه نتوما شوفوا ما يرجع كيف ما كان، غير لا كولور اللي ولات غوز. دونك فوالا ودابا من هنا شويه باقي النهار كيف ما غتشوفوا. من هنا شويه غادي نوجد طويجين ديال الحوت وغادي نبارطاجيه معكم، وكنقول لكم كو بيزو.
لي زامي دونك ها هو الطويجين ديالنا كيف ما شفتوا. المهم كاين اللي كيرقد كلشي في الاقامه وكيحط، مي حتى هاد الطريقه راه بزاف البنات كيصحابهم ما كيجيش زوين. شوفوا يا نيس مي فريمون البنات راه كيجي زوين. دونك هذا هو الطويجين ديالي كندير فيه كاع الاقامه. لو سيترون تا هو درناه كاع الاقامه اي فريمون كيجي لذيذ. دونك غادي شويه غنزيد فيه فلفله حاره. هو الطاجين هو كيطيب غير درت غير 7 غير بالراحه عليه حتى يطيب حيت باقي الحال. اي فوالا بصحه والراحه. اي فوالا لي زامي المهم جيت باش نقول لكم بسلامه في هذا المنظر هذا. شكون اللي حتى هي كدير في دارها لا شوميني في التلفازه. فريمون انا من عشاق لي شوميني مي مالوغوزمون ما عنديش لا ليسباس لا بلاصتها. دونك كنشعلها. عندي ديك لا شوميني الكتريك مي فريمون هادي هكا المنظر ديال العافيه فريمون كتفتح واحد كتعطي واحد لا بون امبيونس في الدار. دونك انا وليت كنديرها ديما في هاد لا شونغ حيت كانت خسرات لينا بسبب اننا ما كنشعلوهاش. دابا وليت في العوض ما نشعلها وندير فيها شي حاجه كندير سوا الرقيه الشرعيه بيان سور سوا كندير هكا لا شوميني كتعطي واحد لامبيونس زوينه في الدار. دونك فالو لي زامي كانت هاديه لا جورني ديالي سيتي بلوس خدمه هاد النهار كوتر شوز. شوفوا الضفر بيرمانونت بقات ليا في كاع الضفر طارت في هذا. دونك ان شاء الله حتى لا سيمين بروشين عاد عندي رونديفو نمشي نعاودها. دونك فوالا هادشي اللي كاين. ان شاء الله جو فو دون رونديفو فيديو ماجي اللي ان شاء الله غيكون غدا غنصوروا لكم اون تري بيل فيديو ان شاء الله. جو في دو غرو بيزو. السلام عليكم. السلام عليكم.